أعظم ربح وتجارة أن تردد القرآن في كل زمان، وأعظم فخر واعتزاز أن تصاحب آيات الرحمن، وأجمل تكريم لأي إنسان هو ذاك الوسام الذي يرتبط بأعظم كلام، إنه وسام القرآن. فحفظته وغدا وساما قد علا صدري بما للناس قال الله، حرف تروى بالنقى به المرتل حلقا شدوا على الأسماع ما أنداه. كأني دخلت الجنة بهذا الجو اللي أنتم عيشتوني فيه. أنت تسمع هذا الكلام ترى تشعر بالأمان. الشيخ المعصراوي قاعد يتناقش مع اللجنة إن ما تخصمون عليه. سبحان الله صارت له ظروف، سبحان الله وقلب الموازين. أنا بديت القرار واستمر معي إلى النهاية. حافظ 20 15 10 ما ختم. في بعضهم كان يقرأ نفس الحصري الحمد لله رب العالمين. حبيبي اللجنة اقعد ساعة وربع حبيبي على الواحد. مسابقة الكويت الدولية لحفظ القرآن الكريم تعتبر من أغلى المسابقات على مستوى العالم من حيث قيمة الجوائز. هذه المسابقة تقريبا صار لها 10 سنوات، تعتبر متأخرة بالنسبة للمسابقات الدولية، لكن تبارك الرحمن تفوقت وتميزت على الكثير من المسابقات الدولية في حفظ القرآن الكريم. ولتميزها نتج عنها مجلس تنسيقي ينسق كل المسابقات الدولية يعقد في الكويت، وهذا إن يدل على تميز أهل الكويت في خدمة القرآن الكريم. اللهم لك الحمد. تعالوا معاي نتعرف على هذه المسابقة الدولية أكثر وأكثر. بالنسبة لنا إحنا كقراء دائما برا يقولوا لنا وين المسابقة الدولية في الكويت؟ متى تأتي هذه المسابقة؟ لتميزنا، هم يعلمون أن احنا متميزين أصلا في مسابقاتنا المحلية. صحيح. ثم جاء تحقيق الطموح، أسأل الله يجزاكم عنا كل خير في هذا البلد المبارك، مسابقة الكويت الدولية، كلنا فرحنا. شلون جت هذه الفكرة؟ حقيقة أن مسابقة الكويت الدولية هي من الأعمال الرائدة واللي نفخر فيها جميعا في قطاع شؤون القرآن الكريم ووزارة الأوقاف وعموما في دولة الكويت. هي مفخرة الكويت. نعم. مسابقة الكويت الدولية، وهي تحظى برعاية سامية من حضرة صاحب السمو أمير البلاد حفظه الله ورعاه، وأنشئت قبل 10 سنوات. هدية تذكارية لصاحب السمو راعي الجائزة، وهي عبارة عن لوحة فنية بعنوان القرآن وحب الأوطان. أحيا قلوبا في ربى آياته، ويضيء ثغر الكون من مشكاته. شيخ عبد العزيز، أحسن الله يبارك في جهودكم. آمين. يعني احنا من سنين واحنا نشوف جهودك، أحسن الله يبارك فيك في خدمة القرآن وهمك مع حفاظ القرآن. اللي احنا قاعد نشوفه أن الكويت بدأت نعم متأخرة، ولكن بدأت بأعلى من كل المسابقات الدولية في صحيح. تميزها. نعم. اللي أنا أشوفه، ولكن اللي أنا بسألك أنت أبو عبد العزيز، نعم. ما هو تميز هذه المسابقة عن باقي المسابقات؟ نعم. طبعا من وضع تصور الجائزة وضع من حيث ما انتهى الآخرين. نعم. ما بدأنا من الصفر. نعم. أخذنا كل التجارب وجمعنا ما يعني تميز كل يعني أو تتميز به كل دولة، وجمعناها في تصور جائزة الكويت الدولية. نعم. جائزة الكويت الدولية تميزت من بدايتها في إضافة فرع القراءات. نعم. المال والبنون زينة الحياة الدنيا، والباقيات الصالحات خير عند ربك ثوابا وخير أملا. وإذ قالت أمة منهم لم تعظون قوما الله مهلكهم أو معذبهم عذابا شديدا، قالوا معذرة إلى ربكم ولعلهم يتقون. تقريبا قبل سنة أو سنتين تم إضافة فرع جديد وهو صغار الحفاظ. من مميزاتها أيضا
قيمة المكافآت المقدمة للطلاب، وأن جميع من حضر أيضا يتحصل على مكافأة وإن لم ما فاز، المهم نعم وإن لم يفز يعني. طبعا الإجمالي المكافآت المالية الأول في فرع القراءات يحصل على 20,000 دينار كويتي. القرآن الكريم كامل الأول يأخذ 10,000 ويكرمون 5 الأوائل. فرع التلاوة الأول يأخذ 5,000 ويكرمون ال5 الأوائل. صغار الحفاظ يكرمون أظن 3 الأوائل، الأول يأخذ 5,000. يعني إجمالي الجوائز تقريبا بحدود 170,000 قريب 70,000. هذا بس جوائز الفائزين. أي نعم. يعني احنا دائما نقول مسابقات الكويت الدوليه صارت بالنسبه لنا حدث. التركيز على الجانب الاعلامي، الاعلانات اللي برا، اشوف البيوت اصلا الاسر تتشارك حتى من الناحيه المعنويه كونهم في الكويت. بالإضافة إلى أن يعني تم إقامة برنامج في السنوات الأخيرة، وهو برنامج الإقراء على هامش الجائزة ما شاء الله، اللي هو إعطاء الإجازة اللي مشارك يبي إجازة بالضبط يوم من برا، وتشوفهم خلال 10 أيام. كل طالب معاه شيخ، صبح ليل ظهر عصر، كل الأوقات. نعم. ويختم ختمة كاملة ويحصل على السند. تبارك الله. أنا كذي قرأت عن المسابقة خلال 10 سنوات، سبحان الله، وجدت أن حتى الشباب الكويتيين زاد إتقانهم خلال 10 سنوات بوجود المسابقة الدولية. يعني بدأوا يحرصون أكثر على الإتقان، دخول الشباب كثر في القراءات الصغرى والكبرى وإتقانهم فيها، وأخذ أسانيد لتميزهم حتى يتميزوا في هذه المسابقة، وحصلوا على مراكز فيها. لا شك، ما تتخيل يعني سعادتنا لما نشوف احنا في الستيج او في المسرح ونشوف قراءنا وطلابنا والمشاركين شلون تميزهم ودقتهم في اتقان القرآن الكريم والقراءات. هذه المسابقة، مسابقة الكويت الدولية، شجعت الشباب الكويتي على إتقان القرآن وحفظ القرآن أكثر، ومنهم الشيخ خالد العناتي عسى الله يحفظه، شارك في هذه المسابقة، مسابقة الكويت الدولية لحفظ القرآن الكريم، وحصل على المركز الأول في فئة 30 جزء، تبارك الرحمن. وبعد 6 سنوات شارك في مسابقة أول الأوائل اللي نظمتها دولة قطر الدوحة، وتبارك الرحمن حصل على المركز الأول. يعني الشيخ خالد العناتي أول الأوائل على مستوى العالم الإسلامي في حفظ القرآن الكريم. قصته عجيبة وتستحق أن كلنا نفتخر فيها. أفلا يتدبرون القرآن ولو كان من عند غير الله لوجدوا فيه اختلافا كثيرا. مسابقة أول الأوائل اللي هي نسختها الأولى وما صارت النسخة الثانية إلى الآن، هي كانت قبل 3 سنوات. اي نعم. وصارت في الدوحة. صارت نعم. نبي نعرف عنها. خذ الشيخ خالد اليوم خذ أول الأوائل. أنا عن نفسي كنت أنتظر النتيجة، يعني إحنا كنا قاعدين، عرفت اللي طالع مباراة ينتظر نتيجة، كذي كنت ناطر أبي أتوقع كنت مع الشيخ عبد العزيز فاضل في مسابقة الكويت الدولي المحلية. نعم. واتصلت علي. نعم أنا كلمتك نعم. على طول وأعلنت مباشرة، لأن واتصلت على الوالد، قال أنا كنت أبي أخذ أول شيء في كل شيء، يعني حتى أول واحد اتصل على الوالد أبارك له، أول واحد، لأن إحنا نفتخر فيك يا شيخ خالد. لنا الشرف والفخر يا قول معروف ومغفرة خير من صدقة يتبعها أذى والله غني حليم. شروط المسابقة أن المتسابق نفسه يكون حاصل على المركز الأول في مسابقة دولية. احنا كنا تقريبا 38 واحد، يختارون من المرحلة الأولى 10 نفسهم يختبرون مرة أخرى. أول الأوائل اللي فازوا بمسابقات دولية في العالم كله، يعني ما غلط ولا غلطة في المسابقة شيخ خالد؟ لا غلط.
شلون فزت؟ طريقة حسبة النتائج أن المرحلة الأولى تؤخذ نتائجها، المرحلة الثانية تنحسب النتائج فيها ويقسمون المرحلتين على 2. اوه وتطلع نتيجة المرحلة النهائية، يعني اللي هو الفائز بالمركز الأول. شنو قدمت في المرحلة الأولى وشنو قدمت في المرحلة الثانية ويقسمونها. أيوة. أيوة. هني طبعا الكل يدري قبل المسابقة. في المرحلة الأولى كان عندي فتح، والفتح وهذه من مزايا المسابقة كذلك، أن الفتح بالمرحلة الأولى تنخصم منك 4 درجات. وأنا وقفت النحت حسيت أن الصفحة صارت بيضة. إيه. ففتح علي على طول. ايه. شنو كان السؤال هني تذكره؟ كان السؤال في سورة الشعراء. نعم. وإذا بطشتم جبارين فاتقوا الله وأطيعون. كان وقفت. ايه. في المرحلة النهائية ساعة 55 دقيقة. طبعا أنا كانت قرايتي سريعة في المرحلة النهائية. في بعضهم كان يقرأ نفس الحصري الحمد لله رب العالمين. حبيبي اللجنة اقعد ساعة وربع حبيبي على الواحد. الكلام في المرحلة النهائية خبرونا أن ترى يا جماعة خلاص أنتم الأسامي هذه راح إن شاء الله تدش المرحلة النهائية. نعم. وتبدأ المرحلة النهائية اليوم الفلاني. الشيء الغريب أن واحد من أصدقاء المتسابقين اللي دائما يدخل معاه مسابقات الدولية عموما، فقال له قبل ما يروح خالد المسابقة قال أنا حلمت فيك. سبحان الله، هذه رؤية. قال له ايش حلمت فيني؟ قال أنت الأول. هذا شيء عجيب. يعني أنا سمعت خلصت في المرحلة النهائية بالحفظ الحمد لله ولا غلطة. يعني واحد يقول صوتك كلش يلوع الكبد. ايوه فعلا كان صوتي أنا كلش تعبان. أنا على بنا مهيئ نفسي أن عندك الحين أنت 10 أسئلة، فيا خالد تبدي أول شيء القرار. وترتفع. أنا بديت القرار واستمر معي إلى النهاية. ما ارتفع كلش. وبح الصوت مسك. يعني كان الكلام كله منصب عندي. فلما يعني الخبر بعدين، يعني كان الخبر يعني كأنه بالنسبة لي يعني أنا عندي إياه مسبقا. الفائز في مسابقة أول الأوائل في نسختها الأولى هو أخونا الحافظ القارئ الذي تأهل للمرحلة النهائية، القارئ خالد جاسم محمد حسين العيناتي من دولة الكويت الشقيقة. أحيا قلوبا في ربى آياته ويضيء ثغر الكون من مشكاته فأضمه ويضمني. كلنا يعني المجتمع الكويتي، لأن أنت راح تمثل بلد شيخ خالد، يعني هذه حقيقة. أنت اليوم تمثل نفسك نعم كحافظ كتاب الله سبحانه وتعالى ومجتمعك الصغير في البيت، لكن حقيقة أنت رايح لعلم بلدك يعني تمثله. الله يطول عمرك. طبعا بالنسبة حق الكويت كانت الرسائل تقريبا وصلت 600 رسالة. تبارك الله. واتساب. نعم. قعدت من تقريبا الساعة 12 إلى الساعة 3 أرد على كل واحد. فجر. لأن أنت الحين فايز وما ترد. نعم. لا شايف نفسه. تعرف ربع. فقمت أرد فويس أسرع. نعم. تقريبا 3 ثواني على كل واحد. نعم. طبعا في ناس ما شاء الله اللي أعرفهم إلا الوالد. طبعا فرحتنا لا توصف ان الابن يوصل الى هذه المرحله الكبيره، وكانت منافسه شديده على خالد. هو لم يدخل الفرحه في قلوبنا فقط احنا، بل على اهل الكويت كلهم، ان يطلع في اول مسابقه من مسابقات يعني المتميزين او اول الاوائل، ان يطلع واحد من اهل الكويت او من ابناء الكويت يفوز في هذه المسابقه. هذه لا شك انها شرف وتاج على يعني أهل الكويت كلهم. شو كانت فرحته الشيخ جاسم أسأل الله يحفظه؟ طبعا الوالد أكيد. طبعا الوالد لما جيت أنا بالمطار دمعت عينه. وطبعا المشاعر هذه غالبا وصفها يعني اللسان لا يستطيع التعبير عنها. في الغالب الوالد طبعا أنا ثاني إخواني من الذكور، فالوالد كان يحمسني أنا وأخوي محمد، فكنا في المسابقات دائما ندش مع بعض. الأولاد اللي كانوا عندي كانوا تقريبا 5 أولاد، وكان يحفظون. كان الصغير توفي رحمة الله عليه عبد الله، ما كان معاهم في الحلقة، فكانت المجموعة هذه يعني متآلفة ومتجانسة مع بعض.
لكن اللي تألق منهم حقيقة خالد تألق وحفظ القرآن وعمره 13 سنة. الكل اللي قاعد يشاهدنا الآن في البرنامج أول الأوائل في المسابقات الدولية أنه يحصل عليها واحد من أبناء الكويت وشباب الكويت، هذا يعني مدعاة للفخر لنا كلنا. اليوم أنا سؤالي شيخ خالد، أثر المسابقات، فائدة المسابقات للحافظ نفسه، أشوفك أنت حريص عليها، شنو كلامك عنها الشيخ؟ بالنسبة حق المسابقات توسع مداركك. نعم. أنت مثلا عندك طريقة بالحفظ، تلقى مثلا في مصر طريقة مختلفة. نعم. قد تكون أقوى من طريقتك. نعم. فتنقل الفكرة. نعم. علاقات، أنا نعم. كثير من علاقاتي القوية مع مسابقة دولية. نعم. حتى بالخليج يعني. نعم. وقوة الحفظ والتهيئة للمسابقة. قوة الحفظ، كذلك قوة الشخصية. أنت لما يكون حفظك قوي، تكون المعلومات عندك قوية، فلما تيجي تتكلم بشجاعة. نعم. بالنسبة حق مشاركاتي في المسابقات الدولية، مسابقة مصر، وخذيت بفضل الله المركز الثاني. بعدها شاركت في مسابقة الملك عبد العزيز 2007 وخذيت المركز الرابع. في 2008 جائزة دبي خذيت المركز الثالث. 2009 جائزة ليبيا الثاني. في 2010 الجزائر الخامس. وفي نفس السنة هم رحت البحرين خذيت الثاني. في 2011 كانت مسابقة الكويت الأول بفضل الله سبحانه وتعالى. اللي ما حفظ يبي يحفظ. احنا اليوم امامنا الشيخ خالد، واحنا لازم نستغل وجودك، الله يحفظك. الله يطول. الناس تبي تحفظ القرآن، لكن الناس تبي تتقن القرآن وتبي طرق تعينهم على حفظ القرآن. نبي تكنيك الحفظ، تكنيك المراجعة تعطينا اياه حتى يستفيد المشاهد. الأمر الأول لازم ننتبه له، أن لازم عندنا المثلث المهم. رأس الهرم الشيخ، لازم يكون في شيخ يعلمك. نعم. ما يصير تحفظ من نفسك. نعم. الشغلة الثانية هذه نقطة مهمة جدا شيخ خالد. الشغلة الثانية عندك الجدول اليومي، لازم في جدول واضح. نعم. عشان تعرف المدة الزمنية متى تبدي ومتى تنتهي. نعم. الشغلة الثانية الوقت الكافي. الوقت لما تعطي الوقت زمني معين محدد، راح تعرف يضبط جدولك اليومي بعده. اعتقاد بعض الناس أن حافظ القرآن هو بين المسجد والبيت، أو بين المسجد والبيت والدوام، أو بين الحلقات والدوام والبيت، فهذا مو صحيح. لا، حافظ القرآن يسافر ويروح مجمعات ويأكل ويقعد، وضع طبيعي نفس العالم، لكن هو خصص جزء من وقته وركز مثلا في 2 3 ساعات من يومياته على القرآن. يا حافظ القرآن، لا تتردد أبدا أنك تشارك في هذه المسابقات القرآنية، محلية كانت أو دولية. الشيخ خالد الله يحفظه شارك في عدة مسابقات وخسر في بعضها، لكن في هذه المسابقة حصل الأول على الأوائل على مستوى العالم الإسلامي. خسارتك في هذه المسابقات خسارة دنيوية، لكن أنت الربحان. عن تجربة، هذه المسابقات القرآنية فيها بركة. معسكرك القرآني اللي تعيشه وتراجع القرآن فيه قبل المسابقة تثبت في حفظك وتكون ماهر في القرآن. مجرد مراجعتك لكتاب الله سبحانه وتعالى وأنت تستشعر كم حرف قرأت من كتاب الله سبحانه وتعالى وراجعته، والحرف ب10 حسنات، والله سبحانه وتعالى يضاعف لمن يشاء. فعلا في ذلك فليتنافس المتنافسون. تسابق واحصل على وسام القرآن. تتنفس الأرواح حين تراه، عطرا تفوح شذابه الأفواه. حين انفتح الحياة، حين انفتح الحياة، والعين تبكي علها تلقى. فاحرص على أن يحصل ابنك. فحفظته وغدا وساما قد علا صدري بما للناس قال الله. حرف تروى بالنقى به المرتل حلقا،
شدوا على الأسماع ما أنداه. فحفظته وغدا وساما قد علا صدري بما للناس قال الله. حرف تروى بالنقى به المرتل حلقا شدوا على الأسماع ما أنداه. أحيا قلوبا في ربى آياته ويضيء ثغر الكون من مشكاته. فأضمه ويضمني حتى إذا ما هزني خفق الفؤاد بآيه فراوى.